Salam les copines, j'espère que vous allez bien. Alors, كاين بزاف دوكا منكم اللي شافوا لا فيديو تاع هاد اللوك هذا. قلت جو بروفيت تاني نديركم une toute petite leçon على la différence entre la poudre libre et compact powder. الحاجه الاولى اللي لازم نعرفوها وهي التركيبه تاع لا بودر ليبر و لا كومباكت باودر. لا بودر ليبر اسمها بودر ليبر يعني البودره الحره كيما كنتو تشوفوا تجي هكا كيفارينه بهاد لا فاصون هذه. نقول سي بور سا نقولوا لها بودره حره. اي لا كومباكت باودر تجي هي لي بودره المضغوطه اللي هي التركيبه تاعها تجي بلا فاصون هذه باش تولي هكا يديروا لها شويه مواد هكا ويديروا لها شويه زيوت باش تقدر تحكم روحها وتولي كيما كنتو تشوفوا فيها بالشكل هذا مضغوطه. الحاجه الثانيه اللي لازم تزيدوا تعرفوها في لا ديفيرونس انتر لا بودر ليبر ولا كومباكت باودر سي من ناحيه التغطيه. لا بودر كومباكت عندها تغطيه، يعني لا بودر كومباكت كي ترفديها وديريها وحدها برك في وجهك تعطيك تغطيه. كاين حتى اللي نديروا لها العفسه تاع الماء نزيدوا لها شويه ماء ونحطوها اوليو ديري سورتو بور تو لي جور اوليو ديري فون دو تان ليكيد ديري هذه وحده باسكو وحدها تعطيك تغطيه. باغ كونطخ لا بودر ليبر ما تعطيناش تغطيه، يعني كي نحكموا لا بودر ليبر نديروها وحدها هكذا باغ اكزومبل فوق اليد وحدها ما تعطينا حتى تغطيه. كي نديروها في الوجه ما عندها حتى تغطيه، كي لازم ديريها فوق الفوندوتا. كان ما تكونيش دايره فوندوتا في وجهك ما تقدريش ديري لا بودر ليبر وحدها. باغ كونطخ كومباكت باودر نقدروا نديروها بلا فوندوتا ليكيد. الحاجه الثالثه اللي لازم تزيدوا تعرفوها باللي هما في زوج عندهم نفس يعني نفس العمل، يعني عندهم لو ميم رول. هذا الهدف تاعو انه يثبت الفونديشن ويثبت الكونسيلر، اي لا كومباكت باودر كيف تثبت لنا الفونديشن وتثبت لنا الكونسيلر. برك هذا سما عنده لون. لا كومباكت باودر ديجا هذه باغ اكزومبل كيما التان تاعي نيميرو 2 نقدروا نديروا تغطيه وحدها بلا فوندو تاع ليكيد كيما قلنا من قبل. هذه نو، هذه ما نقدروش نستعملوها لو كان ما نكونوش دايرين فوندو تاع ليكيد ولا ان انتي سان. دونك كاين سؤال يلحقني بزاف تقول لي راويه اسكو نوتيليزي لا بودر ليبر ولا نوتيليزي الكومباكت باودر ولا نوتيليزيهم في زوج. لي ميك اب ارتيست وانا وحده منهم نديرهم بارفوا ماشي دائما نوتيليزيهم لي دو. محسوب كي ندير الفوندو تاع ليكيد وندير لونتي سيرم نثبت قبل بلا بودر ليبر. ولا بودر ليبر الحاجه اللي فيها مليحه سي كو البنات اللي عندهم بزاف لي ريدول دو بريفيرونس يثبتوا بها باسكو علاش هي جايه خفيفه. باغ كونطخ لو كان يديروا الكومباكت باودر تدخل في لي ريدول ويولوا يبانوا عندك دي ريد. هذه نقطه واحده اخرى. لا بودر ليبر كي ديري نتيا تكملي كلش بالكونتورينغ وكلش اللي كي ديريه بيان سور توجور تشوفونا نحطوا لا بودر ليبر من هنا في هذه المنطقه ولا هنا ثاني باش نسقموا بها الكونتورينغ تاعنا. توجور نخلوها مده صغيره باش تحكم روحها مليح في لابو ومن بعد ذيك نحيوها. سكي بيان فيها انه ما تعطي حتى لون باسكو علاش نتوما كي تروحوا تشرو لا بودر ليبر شرو ترانسلوسنت. واش حب يقول هذه جايه ترانسبارونت، يعني ديريها وانتي كامل انواع البشره كامل الوان البشره تخرج عليها باسكو هي ثاني فيها دي تانت مي دو بريفيرونس باش ما شوفوا ما تتلف لكم ما والو. اشرو اللي جايه ترانسبارونت. هذه هي. قلت لكم انا وحده من ميك اب ارتيست نوتيليزي هذه الاولى ندير بها تغطيه بليزو ماشي ندير بها تغطيه ندير بها تثبيت ومن بعد في لافان كامل نزيد نجوز شويه بلا بودر كومباكت. علاش نجوز شويه بلا بودر كومباكت؟ نحس بلي تعطيني توحيد، يعني يبان بلي وجهي راهو اوموجين راهو متجانس ما يبانش الكونتورينغ وحده والبلاش وحده. ندير بالبانسو نجوز نفض البانسو ونجوز على كامل وجهي باش يعطيني هذاك التجانس. وفي لافان تاع لا فيديو نعطيكم اون توت بيتيت كونكلوزيون على هاد لي دو بودر. انا جينيرالمون يعني ننصح البنات يستعملوا الكومباكت باودر اللي عندهم بوكو بليس لابو تاعهم غراس. علاش؟ باسكو ينشف لهم ويثبت لهم الفوندو تاع ليكيد خير وخير. باغ كونطخ اللي عندهم لابوساج كيما انا تفاداوها شويه. علاش؟ لانه تولي تبان هذاك لي فيت على البلاط وكاين اللي وجههم يبدا يتقشر. دونك دو بريفيرونس ايفيتيوها باش ما تحسوش شغله هو فيك، يعني ما يبان باللي راكي دايره حاجه في وجهك. خليكم في لا بودر ليبر. لا بودر ليبر قلت لكم هي خفيفه على الوجه. قلنا نستعملوا هذه ترانسلوسنت يعني اللي جايه ترانسبارونت باش تخرج على كامل الوان البشره. وبيان سور هذه كان يثبت وتثبت تري بيان، يعني ماشي حاب يقول هذه تثبت خير من هذه، نو هما كيف يثبتوا مليح مي دو بريفيرونس اللي يوتيليزيو الكومباكت باودر يكونوا بوكو بليس اللي عندهم لابو غراس واللي عندهم لابو ساش يوتيليزيو لا بودر ليبر. انا وحده نخدم بهذيك طامي نخدم بهذه
جيسبر تكونوا استفدتوا من لا فيديو تاع اليوم وتكونوا فهمتوا باللي ما كانش فريمون فرق كبير بين الكومباكت باودر وبين لا بودر ليبر. تو سامبلومون انت يوتيليزي الحاجه اللي تريحك والحاجه اللي تخرج عليك. سورتو نقدر نقول لكم برك بلي كومباكت باودر تما ننصحكم انكم يعني اللي تحبتيفيتي شويه الليكيد فيك تخرج بزاف ولا خدام ولا تقرا، يعني تقدر تستعمل هذه وحدها تعطيها تغطيه وتعطيها تاني على حسب لون البشره وكلش كيما حبيتو. وانتم بيان سور ليكم نتوما كل وحده تعرف البشره تاعها واش يخرج عليها. سينو نشوفكم لا بروشين ان شاء الله، لا بروشين فوا ان شاء الله نشوفكم في فيديو باستيس واحده اخرى ونصائح واحده اخرى.